اللي معاه مذكره هتلاقي التدريبات في الجزء الثاني، يعني الجزء الثاني منها كده. حد معاه مذكره وريه بس الدنيا ماشيه ازاي. المذكره عندكم هنا هتلاقي فيه ايه؟ فيه اسئله. دي الشرح كله، ده الشرح، دي الشرح، وده ايه؟ ها، التدريبات. كل جزء من هنا له جزء من هنا. خلاص، فهاتوا يلا التدريبات رقم 6. خد يا باشا. قول يا جميل. اول سؤال معادله، وطبعا الكلام ده احنا بعتناه لكم PDF عشان الناس ما كانش لسه معاها مذكرات. اتفضلي. صيغه ابعاد الشغل هي نقط. اول واحد يا جماعه، الكتله كيلو جرام متر تربيع على الثانيه تربيع. بنشيل الكيلو جرام ونحط ام، ونشيل المتر تربيع ونحط ال تربيع، وهنا هنحط تي اس ايه؟ سالب 2. ماشي. ما الكميه الفيزيائيه التي تقاس بنيوتن في متر؟ الشغل طبيعي، قوه في مسافه. احنا واخدين المره اللي فاتت يا جماعه قانون الشغل. الشغل قوه في ايه؟ في مسافه، في كوزين الزاويه بينهم. تمام. عندما يدفع شخص حائطا ولا يستطيع ان يتحرك، فان القوه المؤثره او القوه التي يؤثر بها الشخص على الحائط تبذل شغل ولا لا تبذل؟ يبقى لا تبذل، صح؟ ما انت يا حبيب قلبي بصي، عشان تبذلي شغل يبقى لازم يبقى في قوه وفي ازاحه. طب في قوه مفيش ازاحه، ازق في الجدار ما ازقش، يبقى معنى كده لا تبذل ايه؟ لم تبذل شغل. قوه افقيه مقدارها 20 نيوتن مكتوب عليها اف. حركت جسم مسافه 3.5 متر مكتوب عليها دي. فان الشغل يساوي نقط. كنت حاضره؟ ماشي، نضربهم في بعض. دبليو بتساوي اف دي. وفي حاجه يا بابا، بص عشان تكون معايا يا حبيب قلبي، المفترض اف دي كوزين ايه؟ سيتا. بس انا عاوز اوريكي كلمتين، مش عارف خدت بالك منهم ولا لا. تعال اوريكي الكلمتين دول. قوه ايه؟ افقيه. والازاحه ايه؟ يعني الاثنين يعني الزاويه بصفر. يعني الزاويه بايه؟ بصفر. يعني اهو يا حبيبي 20 في 3.5 والزاويه صفر بس. فكده كام؟ 70 جول. مش هي اصل لو شلناها انت، ما هو كوزين صفر بكام؟ بواحد. بس انا مش عاوزك تحفظي القانون من غيرها، تيجي في مره تنسي اصلا تحطها والمفترض تكون محطوطه. طب اقول لك على حاجه، المجموعه اللي فاتت المره اللي فاتت انا غلطت معاهم في سؤال وانا بحله بسبب ان انا نسيت احط ايه؟ كوزين اتعاملت ان الزاويه بصفر، وفي الاخر بعد ما مشي واحد قالت لي كانت الزاويه 30، قلت لها والله ما خدت بالي. تمام. فمش عاوزين نتعود على القانون من غير شكله. يعني السهو السريع، الانسان سهاي بطبيعته. يكون الشغل سالب عندما يكون الازاحه نقط القوه. عكس. بص يا حبيبتي، لما يكون القوه كده، الازاحه كده اسف، والقوه كده كده يا جميل، الزاويه على فكره كده 100 وكام؟ 180. لو حطيتي ساعتها اف دي كوزين 180، على فكره كوزين 180 سالب واحد، هيطلع يا حبيبي الشغل باشاره ايه؟ سالب. فاحفظيها بقى، الشغل بيبقى سالب لما يبقوا الاثنين عكس ايه؟ عكس بعض. تمام؟ لا، الشغل الذي تبذله الفرامل سالب، تقريبا نفس الفكره. ما هو الفرامل بتاع العربيه بتبقى اتجاهها عكس الحركه، سالب القيمه. ماشي. اللي جنبها، يكون الشغل المبذول اكبر ما يمكن. تمام؟ اكبر ما يمكن اذا كان اتجاه القوه يصنع مع الازاحه صفر. اهي اسمه جنبها. احلى شغل، احلى شغل لو السيتا بصفر. احلى شغل لو السيتا بصفر. اف دي كوزين صفر، كوزين صفر بواحد. مفيش احلى من كده شغل. ماشي. عندما تكون الزاويه بين القوة الثابتة المؤثرة على الجسم واتجاه الإزاحة تساوي صفر،
فإن الشغل يكون نقط. بالظبط، قيمة عظمى موجبة. إن الشغل يكون قيمة عظمى موجبة. الرسمة اللي قدامنا ده على مهلك بيقول إن الشغل المبذول يكون قيمة عظمى سالبة في أي حالة من الحالات اللي عندك. حصل، برافو. أيوة، لما يبقوا الاتنين عكس إيه؟ عكس بعض أهي. وما شاء الله ده مش الاتنين عكس بعض بس، ده الزاوية 100 وكام؟ ها؟ و80. قيمة عظمى سالبة في الحالة سي. عندما تسقط كرة سقوطا حرا هكذا، يعني ده سطح الأرض أهو، وآدي الكرة أهي، وبتسقط لتحت، فإن قوة الشغل الذي تبذله الجاذبية يكون نقط. لا، بتبذل شغل مش صفر بس. الله يبارك لي. بص يا دكتورتنا يا محترمة، القوة لتحت والإزاحة لتحت، وطالما الاتنين مع بعض مش عكس بعض يبقى الشغل بإشارة موجبة، يبقى موجبة. سالب ده لما يكونوا عكس ايه؟ بعض. عارفة امتى صفر؟ صفر دي لما يكون القوة والإزاحة عاملين زاوية كام؟ 90، وده شارحينه الحصة اللي فاتت. هيدينا دلوقتي الشغل بصفر، هيجي دلوقتي. قذفت كرة رأسيا لأعلى حتى وصلت لأقصى ارتفاع، ثم عادت إلى نقطة القذف مرة أخرى. قذفت كرة إلى أعلى أهي، الكرة اترمت لفوق، ثم عادت إلى نقطة القذف، فإن اتجاه إشارة الشغل تكون نقط أثناء الصعود ونقط أثناء الهبوط. سالبة في الصعود وموجبة في الهبوط. أي ليه بقى؟ تعال نشوف. بصوا يا كباتن، هي الجاذبية بتعمل لفين؟ حد يرد. قوة الجاذبية، الجرافيتي فورس، قوة الجاذبية تعمل لفين؟ لأسفل، ما فيش فيها فصال. الأرض بتشد حاجة لفوق، بتشد لفين؟ لتحت. طب لما يكون الجسم طالع لفوق، مش كده الاتنين عكس ايه؟ عكس بعض، يبقى نحط لها إشارة ايه؟ سالبة، يبقى في الصعود سالب. طب لما يكون الجسم نازل لتحت، مش الاف لتحت والدي لتحت؟ اعتقد الاتنين لتحت، يعني مع بعض اهو، مع بعض، يبقى الإشارة موجبة. الإجابة دي. قوة مقدارها 100 نيوتن أثرت على الجسم، عملت له إزاحة 2.5، فإن الشغل يكون نقط إذا كان اتجاه الحركة والقوة مع بعض، ومرة تانية لو اتجاه القوة مائل عن الحركة بزاوية 60. شوفي رأيك ايه؟ أول واحدة قولي كده، دبليو بتساوي مين؟ في كوزين سيتا، صح؟ يعني أكتب ايه؟ 100 في كام؟ في 2.5، ومفيش زاوية، كوزين صفر، يعني كوزين صفر بواحد، يبقى كده كام؟ 200 وايه؟ و50. أما التانية جميل، التانية اهي، دبليو بتساوي اف دي كوزين سيتا، 100 في 2.5 في كوزين كام؟ 60، يبقى 125. جسم يتحرك حركة دائرية نتيجة تأثره بقوة محصلة 40 نيوتن، فإذا كان إزاحة الجسم في لحظة ما هي 10، فإن الشغل يساوي نقط.
برنسيس قالت صفر. هو ايه مفيش حسابات؟ لا، اقول لك ليه. بص يا كابتن، اي جسم يتحرك في مسار دائري، اي جسم يتحرك في مسار دائري، ده اتجاه حركته، ده اتجاه حركته، ده اتجاه حركته في لحظة ما، وده اتجاه حركته هنا، وده هنا، وده هنا. عاوز تقول يعني دي اتجاه الحركة. ماشي، فين اتجاه القوة الجاذبة المركزية؟ قوة بتشد نحو المركز، القوة بتشد نحو المركز، القوة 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 القوة. حد واخد باله من حاجة؟ واخد باله من ايه؟ الإزاحة والقوة عاملين زاوية كام؟ 90. الإزاحة والقوة عاملين زاوية كام؟ يعني من الآخر، من الآخر بقى احفظوها. أي جسم يتحرك في مسار دائري الاتنين بيبقوا متعامدين، وطالما متعامدين يعني السيتا كام؟ ها؟ 90. وطالما السيتا 90 كوزين 90 بإيه؟ بصفر، يبقى مفيش شغل. الأرض وهي بتلف حوالين الشمس لا تبذل شغل. القمر وهو بيلف حوالين الأرض لا يبذل شغل. الإلكترون وهو بيلف حوالين النواة لا يبذل إيه؟ شغل. أي حاجة بتلف في مسار دائري لا تبذل شغل. صفر يا باشا. السهم المقابل يمثل اتجاه القوة اللي بتأثر بها الأرض على القمر الصناعي، فإن القمر نقط. لا، القمر نقط. بص يا حبيبتي، مش ده اتجاه القوة بتاع الأرض، وده اتجاه الحركة، كده عاملين زاوية كام؟ 90. صح؟ طب ما هو برضه عم لسه قايل لك الأرض بتلف حوالين القمر، بتاع الأرض بتلف حوالين الشمس لا تبذل شغل. القمر بيلف حوالين الأرض لا يبذل إيه؟ شغل. فإذا الإجابة، شوفي حاجة بقى لا يبذل شغل. أهي لا يبذل عليه شغل لأن اتجاه القوة عمودي على اتجاه مين؟ الحركة. وصل؟ بس زي الفل. السؤال اللي بعده، سدادة بتلف بالشكل ده، إن الشغل المبذول بواسطة القوة الجاذبة المركزية على السدادة خلال نصف دورة يساوي نقط. برضه نفس القصة. ما هي أي حد بيلف في مسار إيه؟ ردوا عليا. أي جسم بيلف في مسار إيه؟ دائري، اتجاه الحركة واتجاه القوة الاتنين عاملين زاوية كام؟ ها؟ 90. السيتا ب 90. مفيش يا باشا، مفيش شغل. زي اللي قبلها بالظبط. طفل كتلته 40 كيلو اتحرك، الكتلة رمزها ام، في صالة تزلج، يكون الشغل المبذول من وزنه عندما يقطع مسافة 20 متر هي نقط. برافو. صفر. ليه بقى؟ تعال ارسموا كده زي ما انا هعمل. الطفل اهو يا شباب ماشي كده، قوة الأرض بتشده كده، دي الأرض بتشده لتحت كده، عاملين زاوية كام يا شباب؟ ها؟ 90. قوة الحركة اهي والأرض بتشده. طالما في تعامد يبقى الشغل المبذول بايه يا ولاد؟ بصفر. اتفضلي. الشكل المقابل يمثل الشكل المقابل يوضح اتجاه القوة التي يرفع بها شخص صندوق. يعني هو بيرفع الصندوق لفوق، دي القوة ودي الإزاحة. صح؟ يبذل ولا لا يبذل شغل؟ يبذل يا باشا، الله يبارك لك. طالما مفيش بص، في زاوية بقى، في بص عادي، في زاوية مفيش زاوية، أهم حاجة ما يبقاش زاوية كام؟ ها؟ 90. زاوية بصفر، زاوية 30، أي زاوية ماشي، إنما ما تجيبليش زاوية كام؟ 90 ممنوع. أقل من كده أكتر من كده يبذل شغل. أنت خدت إيه بقى؟ تانية يبذل شغل.
لأن القوة المؤثرة على الصندوق في نفس اتجاه إزاحته. حصل. طالب استغرق زمن تي في رفع صندوق على مكتب ارتفاعه اتش، ارتفاع المكتب يعني، الجاذبية جي، فبيقول لك الشغل بيساوي ايه؟ استني المكتوب اف في دي فعلا، وكوزين سي ده بصفر، ماشي. الله عليكي، الاف بتساوي ام جي، الاف بتساوي ايه؟ حاصل، اف بتساوي ام جي، والدي هو مسمي الدي المره دي ايه؟ راحت فين؟ مسمي الدي ايه؟ اتش، بس شكرا، خلصت. ام جي اتش، هي ما عملتش حاجه، هي شالت بس الاف وحطت مكانها ايه؟ ام جي، كتله في عجله الايه؟ الجاذبيه. اي القوى التاليه تبذل شغل. امسكهم واحده واحده. القوة الجاذبية المؤثرة على القطار، قطر اهو ماشي. طب ما القطر ده ماشي كده والقوة ماشية بتشد لتحت، الزاوية كده كام؟ 90. لا يبذل شغل، اكتبوا جنبها سيتا 90. طب قوة جذب النواة على الإلكترون، ما أنا لسه قايل لكم أي جسم بيلف في مسار دائري، أي جسم بيلف في مسار دائري لا يبذل إيه؟ شغل، سيتا 90. قوة التي يدفع بها طفل شجرة، الشجرة هتمشي؟ طالما ما مشاتش، طالما ما فيش دي يبقى ما فيش شغل، الشغل عاوز قوة وإزاحة. إنما فرامل العربية بتبذل شغل. أي القوة التالية لا تبذل شغل برضه. لسه قايلين اهو بقى، أي قوة بتشد جسم نحو المركز. قوة الجذب ليه؟ مركز. عندما يتحرك صندوق مسافة دي اتجاه يميل على اتجاه الحركة بزاوية 30، فإن الشغل يكون نقط. حاصل، اكتبها ولا دبليو بتساوي اف دي كوزين سيتا، اف دي كوزين 30، كوزين 30 يعني زاوية 30 اهي، يبقى جذر 3 على 2 اف دي. شكل مقابل يوضح علاقة بين الشغل المبذول على الجسم والإزاحة الأفقية التي حدثت بتأثير قوة أفقية. في كلمات الناس ما بتاخدش بالهم منها بس خطيرة. قوة أفقية وإزاحة أفقية، يعني الزاوية بإيه؟ بصفر، الاثنين في نفس الاتجاه. يعني لو حد هنا كتب دبليو بتساوي اف دي أنا موافق، تمام؟ غير كده معلش، لازم دبليو اف دي كوزين ايه؟ سيتا. واحد بيقول انت شلت الكوزين ليه؟ ما هو قال لك القوة أفقية والإزاحة أفقية، يعني الاثنين مع بعض، الزاوية بصفر. فعاوزين القوة 5. قول لي زمايلك جبتها ازاي؟ الميل بتاع الرسمة فيزيائيا يساوي مين على مين؟ دبليو على الدي، ودبليو على الدي يساوي مين؟ اف، صح؟ ده الميل فيزيائيا، ورياضيا هنقسم كام على كام؟ بالظبط، وذلك يساوي 50 على 10، 5. موتوسيكل كتلته 200 كيلو، الكتلة ام بتحرك تحت تأثير قوة 500 واحتكاك 100، فإن الشغل المبذول في تحرك الموتوسيكل مسافة 50 متر هو نقط. طب نحل سوا؟ أول حصة ماشي، أول حصة. دبليو بيساوي اف دي. بص يا صاحبي،
الشغل قوه في ازاحه في كوزين الزاويه بينه، في كوزين الزاويه مفيش زاويه المره دي. ما فاتكش كتير اللي جاي اول حصه، اعرف لي بس القانون ده. دبليو الشغل قوه في ازاحه في كوزين الزاويه بينهم. اسمع، قوه في ازاحه في كوزين الزاويه بينهم. هنا الموتور بتاع العربيه بيزقه ب 500 بس في احتكاك كام؟ 100. يبقى المحصله كام؟ 400. يعني الموتور ده اكني بيزقه ب 400 بس. طب العربيه مشت مسافه قد ايه؟ المسافه مشت كام؟ 50. طب وال 200 دول انا مش عاوزهم في حاجه بس. يبقى القوه المحصله 400 في 50 20,000. الرجاله اللي ورا كانوا حاضرين ولا هندسه؟ شكل البيان المقابل يوضح العلاقه بين القوه الافقيه المؤثره على الجسم ومقدار الازاحه، فيكون الشغل المبذول نقط. هي القوة هي قوة 10 وحركت الجسم كم متر؟ 6. 6 في 10 6 في 10 بكام؟ ب 60. بس انا ليه مزاج اقول لكم حاجه؟ اكتبوا كده يا اولاد، المساحه تحت المنحنى، اكتب معلومه خطيره موت، بتساوي ضرب المحورين. بتساوي ضرب المحورين. اكتب المعلومه دي، اقسم بالله المعلومه دي تحل، بص، تحل اسئله بالكون. بالكون اكتبوها. المساحه تحت المنحنى بتساوي ضرب المحورين. بمعنى ايه ضرب المحورين؟ القوه اهي والدي كده، ضرب الاف في الدي. على فكره ضرب الاف في الدي اللي هو الشغل، صح؟ بتساوي المساحه تحت المنحنى. حد يجيب لي المساحه ده اللي لونها اصفر ده، المساحه تحت المنحنى ده هتضرب كام في كام؟ حد يرد. هتضرب كام في كام يا شباب؟ 10 في 60. 10 في 6 ولا في 60؟ في 6. بكام يا ولاد؟ ب 60. طب ما هو ده مين؟ ما هو الاف في الدي هي دي الشغل. إذا زاد مقدار القوة المؤثرة على الجسم إلى الضعف مع تحقيق نفس الإزاحة فإن الشغل نقط. يزيد للضعف. اكتبوا يا جماعة، دبليو بتساوي اف دي. الإزاحة هي نفسها بس القوة زادت للضعف، يبقى الشغل هو كمان هيزيد لمين؟ للضعف. صح؟ قوة زادت للضعف يبقى الشغل هيزيد للضعف. انا قلت ده السنتر وقع فوق يبقى يزيد لمين؟ للضعف. المهم، جسم كتلته 2 كيلو يسقط سقوطا حرا. جسم 2 كيلو يسقط سقوط حر. اكتبوا على ال 2 كيلو دي الام. من ارتفاع 5 امتار اكتبوا عليها الدي. فإن الشغل المبذول، الشغل الذي تبذله الأرض أو قوة الجاذبية على الجسم حتى يصل إلى الأرض تكون نقط. 10 خليها 100. أقول لك خليها 100 إزاي؟ اكتب كده يا صاحبي، دبليو بتساوي اف دي. تمام؟ مفيش اف عادي، هنشيل الاف ونحط مكانها ايه؟ ام جي. مبروك عليك يا باشا. الكتله كام؟ 2.
الكتلة 2 تمام، والجاذبية 10، والارتفاع اللي احنا نازلين منه كام متر؟ يعني هو الجسم مشى مسافة 5 متر، ف100 بقى. مسألة حلوة فركز، حلوة. بيقول شكل مقابل فتاة تسير مسافة أفقية 6 متر وهي تحمل حقيبة وزنها 10 نيوتن. مسافة أفقية 6 متر، ثم صعدت سلم للدور الثاني مسافة 8 متر، فإن الشغل يساوي نقط. استنى قبل ما تجاوب، أنا عاوز أرسم لك الرسمة. بص، البنوتة ده اهي مشت كده كابتن 6 متر، وبعدين طلعت الدور الثاني مسافة 8 متر، فاحنا عاوزين نعرف الشغل اللي هي بذلته كام. 80 صح. تعال نشوف 80 دي جت من ايه. والله المجموعة اللي قبلكم قالوا لي 140. قلت لها انا عشان بس ما صدش نفسها، قلت لها قولي كده ماشي صح قولي. قالت لي ما انت معاك وزنها كام؟ ها 10 ومشت مسافة كام؟ 6. قالت لي 10 في 6 ب 60 وكمان 10 في كمان ايه؟ 8 ب 80 60 و80 140. قلت لها اولا انت مشكوره ان انت فاهمه ازاي تجيبي شغل، بس في حاجه. هات لي يا ابن الشنطه، هي نفس الشنطه اهي، نفس الشنطه. معلش بقى اسفين، انا وانا شايل الشنطه دي وماشي كده ما ببذلش شغل. ليه بقى؟ اقول لك ليه. شايف القوه لفين؟ القوه لفين يا شباب؟ لفوق. القوه اهي. القوه لفين؟ لفوق. ايوه، ما انا شادد بايدي لفوق، وادي الازاحه اهي كده. القوه والازاحه عاملين زاويه كام؟ مع اني مش عاوز اقول لك كتفي هيتخلع اهو، بس مش ما فيش شغل. ليه؟ القوه لفوق صح، والازاحه اهي. القوه اهي، الازاحه اهي، الزاويه كام؟ 90. بالمعنى الفيزيائي لا يبذل شغل. ببقى خلاص شايل كده لفوق تمام، شايل القوه اهي والازاحه اهي، بس كده القوه والازاحه عاملين زاويه كام؟ 90. ما ببذلش شغل. طب ماشي، انا كده خلاص ما ببذلش شغل. بصوا ليه؟ طول ما انا ماشي كده لا ابذل ايه؟ شغل. طب لما اجي اطلع بقى لفوق لفوق، شوف القوه فين والازاحه فين. القوه فين والازاحه الاثنين معايا ايه؟ ايوه، لما كده ببذل شغل. فاعتبرني بقى طالع اهو في اسانسير، طالع بقى على رجلي ايا كان، يبقى المنطقه دي هبذل فيها شغل، انما دي مش ايه؟ مش هبذل فيها شغل. بمعنى المنظر هيبقى عامل كده. دبليو تساوي اف دي. الاف اللي هو الوزن اللي هو كام؟ 10. والدي كام متر؟ 8. 8 في 10 بكام يا جماعه؟ ب 80. يس. بيقول لك عندنا الجسم بتأثر بعدة قوة زي ما انت شايفة، وهيتحرك إزاحة 1 متر. فاحنا عاوزين الشغل. W بتساوي اف دي اساعدك شويه. تيجي نشيل دي قصاد دي. 3 نيوتن اللي تحت 3 نيوتن اللي فوق، شيلهم صح؟ طيب والمحصله؟ لما انا ابقى واقف كده 4، المحصله 4. برافو عليك. هو انا لما اكون واقف كده، خليك معايا يا كابتن، واحد بيشدني كده ب6 وواحد بيشدني كده ب2، انا هروح لابو 6 صح؟ بس مش هروح له ب6، هروح له بكام؟ ب4. محصله سميشن اف 6 ناقص 2 بتساوي 4. يبقى 4 وادي 1. 4 في 1 بكام؟ ب4. في تجربة جاليليو التي قام بها بإسقاط جسمين من نفس الحجم بس
واحد كتلته صغيره والتاني كتلته كبيره من فوق برج بيزا رأسيا إلى سطح الأرض، فأين مقدار الشغل الذي تبذله قوة الجاذبية؟ يكون نقط. أكبر في حالة الجسم الأتقل، صح؟ أيوه، ما هو بص يا أمورتنا يا جميلة، بص يا حبيبتي، دبليو بتساوي اف دي أو اف دي، والاف اللي هي ام جي. أي نعم، هما نازلين من نفس الارتفاع ونفس الجاذبية بس مش نفس الكتلة، فالتقيل بياخد شغل أكتر. أكبر في حالة الجسم الأثقل، تمام؟ الشكل المقابل يوضح رافعة تؤثر بقوة 5 كيلو نيوتن. يا جماعة الكيلو بيتضرب في كام؟ ها؟ في 1000. اكتبوا 5000، اكتبوا فوقها 5000 نيوتن لرفع صندوق إلى ارتفاع 20 متر. فإن الشغل يكون نقط. ما تخافيش، اكتبوا القانون وربك بيسهل. دبليو بيساوي اف دي. الاف كام؟ 5000، وهي هترفعها مسافة كام متر؟ بس يا حبيبتي 10 أس 5. قوتان تؤثران على جسمان لهما نفس الكتلة. فالمهم بيقول عاوزين النسبة بين القوة اف اكس على اف واي. برضو ما تخافيش وهنكتب القانون. انا عايز اسألك سؤال بس كده وترد عليا. ميل الرسمة دي يمثل مين على مين؟ ها؟ مش الميل اللي هو فرق الصادات على فرق السينات، يعني هتكتبي دبليو على ايه؟ على الدي. دبليو على الدي يا حبيبتي ها؟ يدي اف، صح؟ كله يكتب جنب الرسمه كده دبليو على الدي بتساوي اف اللي هو الميل. حلو، دبليو على الدي بتساوي اف، وبعدين يلا اف اكس على اف واي بتساوي اف اكس على اف واي بيساوي ميل اكس على ميل واي. اهو ميل اكس على ميل واي. ميل اكس كام بقى؟ تعال نشوف ولاد، بصوا ولاد، كابتن مش ده مربع وده 2 وده 3؟ يعني اعملوا كده اهو. طب ده اهو مربع وده 2 ها وده 3 وده 4. يلا ميل اكس كام على كام يا ابله؟ 3 على 4. 3 على 4. طب ميل واي ها؟ واي ليه ده؟ كام على كام؟ 2 على 4 بس يا حبيبتي. طب ما نشيل 4 على 4. طب ما النسبة في النهاية ها؟ 3 على 2. النسبة بين مقدار العجلة. ولاد لازم تعرف كابتن اف بتساوي ام ايه. اسمع، اف بتساوي الاف بصفة عامة بتساوي ام ايه. طب ما هي نفس الكتل، نفس الكتل. طب ما كده نسبة العجلة زي نسبة القوة، صح؟ تاني شباب، مش الاف بتساوي ام ايه؟ وهم بيقول لك ان الجسمين لو هما نفس الايه؟ الكتلة، خلاص يبقى نسب العجلة اكس على واي زي قوة اكس على واي، يبقى بدون حسابات. برضو كام على كام؟ ها؟ 3 على 2 نفس النسبة. ختاما يا اولاد، اولا ده واجب يا اولاد، اعملوا دول واجب. انا هختم بس بالسؤال ده عاوز احله. دول واجب، المقالي ده واجب. هاتوا بس السؤال ده عاوز احله. السؤال رقم 6. الشغل المقابل، عاوزين الشغل المبذول في الشكل اللي قدامنا. اكتبوا كده يا كباتن، اكتبوا كده المساحة تحت المنحنى، سؤال تحفة، بيساوي ضرب المحورين. المساحة تحت المنحنى بتساوي ضرب المحورين. ولاد ضرب المحورين يعمل ايه؟ مش اف في مين؟ ها؟
في الدي، اكتبوا كده اف دي اللي هو الشغل يعني الشغل بيساوي المساحه تحت المنحنى. كباتن مساحه ده اهو، بص يا كابتن، مساحه ده اهو زائد مساحه ده اهو. مين يجيب المساحتين دول بقى معايا؟ ها، مساحه ده اهو كام في كام يا ولاد؟ ردوا. 5 في 3. طب مساحه الجزء ده اهو كام في كام؟ نص القاعده في الارتفاع. نص القاعده، دقيقه بس، نص القاعده في الارتفاع صح؟ القاعده عندنا كام يا شباب؟ محدش بيرد. القاعده من 3 ل 5، يعني القاعده كام؟ 2. يبقى اهو نص الاتنين، والارتفاع، الارتفاع اللي هو كام يا اولاد؟ 5. سؤال خطير. مساحة تحت المنحنى بتساوي ضرب المحورين في ايه؟ في بعضهم. وصل الفكرة؟ شوية المقال دول واجب، وان شاء الله كده الدرس الاولاني خلصان تماما يعني. يلا في رعاية الله.